اهلا بيكم في فيديو خاص على قناة خضرونيوم. فيديو النهاردة ما فيهوش اي كيمياء، هجمع فيه هذا الوحش الكاسر علشان ابقى اعمل عليه اديتنج للفيديوهات القادمة، علشان ارفع شوية مستوى الفيديوهات من حيث بقى الانيميشن والفيجوال افكتس، واعمل بقى كاميرتين، كاميرا 1 كاميرا 2 كاميرا 1 كاميرا 2. لو انت جاي بتدور على اجابة سؤال محدد انزل تحت هتلاقي الفيديو متقسم لفصول علشان تروح على طول على إجابة السؤال اللي انت عايزه. لو بقى هتتفرج من أوله كوباية شاي بقى أو قهوة أو شوف انت بتشرب ايه، لأن الفيديو هيبقى طويل شوية. قبل ما أحط إيدي على أي مكونات إلكترونية هعزل نفسي إلكتروستاتيكيا بهذا السوار علشان أي شحنات متراكمة على جسمي ما تتسببش في أي ضرر للمكونات اللي هأتعامل معاها. أفضل طريقة للعزل إنك توصل الطرف ده بأي جزء معدني مكشوف، وليكن مثلا مسمار في الحيطة أو ماسورة مش معزولة مش مدهونة، أو أسهل طريقة إنك توصله بالباور سبلاي وهو مطفي، وهو ده اللي أنا هعمله دلوقتي. الباور سبلاي من كورسير 1000 واط. طبعا هو 1000 واط كتير شوية على المكونات دي، اللي وفقا مثلا لموقع انفيديا بتطلب 650 واط للكارت ده والمعالج. بس علشان انا ناوي اشتغل في وضع التربو، حبيت ان يكون عندي شوية سقف امان، وعلشان برضو لو حبيت اوسع بعد كده بكارت شاشة اقوى او مكونات اقوى. ده علشان الكيبل مانجمنت. الريحة دي ريحته وحشة اوي، هما لازقينه بجلة ولا ايه؟ ريحته زرايبي. كده مطفي. هوصل طبعا انا ما بحبش البسها في ايدي عشان ما تعوقش الحركة، هلبسها في رجلي. واوصلها بالشكل ده. اللي على الارض علشان ما تحصلش اي حوادث مؤسفة. نبدأ بالمعالج والمذر بورد. اللوحة الأم توماهوك زي 790 من ترسانة MSI المتوافقة مع معالجات الجيل 13 اللي بتدعم تيار كهربي لحد 90 أمبير عشان أعمل بقى أوفر كلوك براحتي. طبعا أنا ولا هعمل أوفر كلوك ولا يحزنون، أنا بس هكون سعيد جدا لو شغلته عند 5.4 جيجا هرتز تربو من غير ما المكونات تسخن او يحصل اي مضاعفات. دي كابلات الساتا، دي الانتنة ستيكر، وده ده عشان ال SSD. ماشي، نبقى نرجع لهم بعدين. انا انتهي ليه؟ ده انا عاوز
هو ايه اللي بيلق؟ غطيان ال SSD. لا تاني. LGA 1700 بن. المعالج انتل 13700 اللي بيحتوي على 16 نواة يقدروا يتربوا لحد 5.4 جيجا هرتز بإعدادات المصنع، ودي سرعة كافية جدا لأي برامج إنتاج محتوى أو ألعاب حتى تاريخ تصوير الفيديو ده. والمعالج ده إصدار الكي اللي بيسمح بكسر سرعات المصنع، علشان يوم ما يخستع معايا ارفع له الفولت شعوته فاديله زقة لسرعة اكبر. الرامات 4 من وحوش كينجستون المستشيطة، كينجستون فيوري بيست، بسعة 128 جيجا بايت وسرعات لحد 3200 مليون نقلة في الثانية. طبعا الرامات لازم تكون من نفس جيل قنوات الذاكرة في اللوحة الأم اللي هو في الحالة دي DDR4، وأغلب اللوحات الأم دلوقتي قنوات الذاكرة فيها بتكون مزدوجة، بمعنى انك بتريح المعالج لما تركب عدد زوجي من نفس شرايح الرامات، يا اما 2 يا اما 4. طبعا لو ركبت رامة واحدة على قد الميزانية في الاول الجهاز مش هيعترض، هيشتغل برضه، لكنه هيكون بطيء شوية لحد يوم ما الميزانية تسمح تخويها. ولو هتركب رامة او 2 لازم تراجع كتيب تعليمات اللوحة الام بتاعتك علشان تتأكد من القنوات اللي لازم تتملى الاول، اللي هي في الحالة دي مثلا القناة رقم 2 وبعدين 4، وفي جميع الحالات شرايح الرامات لازم تكون متطابقة في النوع والسعة والموديل. يعني من الآخر يفضل تشتريهم مع بعض، ويوم ما تفكر تزود بيع الرامات اللي معاك واشتري أزواج متطابقة. ولازم تاخد بالك ان كل ما عدد الرامات بيزيد، اي نعم السعة بتزيد، لكن بيزيد معاها الحمل الكهربي على اللوحة الام، وبتقل السرعة القصوى اللي ممكن تشتغل بيها الرامات. فلو انت مثلا استخدامك للجهاز هيكون مقتصر على تصفح الانترنت والالعاب وتحرير فيديوهات اقل من ساعة بجودة 4K او اقل، هيكفيك قوي من 32 ل 64 جيجا رامات، كما كان الحال في الجهاز اللي كنت شغال عليه قبل ده. ال SSD صحيح تجميع الكمبيوتر ما بيحتاجش أدوات غير مفك صليب، لكن المسامير بتكون بأحجام مختلفة، ويستحسن إنك تستخدم مع كل نوع مسامير المقاس المناسب اللي يخلي المفك يستقر بعمق في تجويف راس المسمار من غير ما يلق. انما بقى لو استخدمت نفس مقاس المفك مع كل احجام المسامير دي هتزود فرصة انك تبري راس بعض المسامير، وده لو حصل المسامير المبرية دي هتدوخك لاحقا، وممكن ما تطلعش بعد كده الا بشنيور. طبعا هحط السامسونج البرو 990 لان هو الاسرع، هحطه في ال SSD اللي على ال CPU لين عشان استفيد من سرعته. تمام، على الهيت سينك. وطبعا السرعة العالية دي بتتحقق عن طريق زيادة سعة خلايا التخزين وزيادة معدلات شحنها وتفريغها، ونتيجة تكرار الشحن والتفريغ بالمعدلات العالية دي فالخلايا دي بتعجز أسرع وبتكون عرضة للتلف بشكل أسرع، وبالتالي بيكون العمر الافتراضي لوحدة التخزين دي أقل من الوحدات الأقل سرعة. أي نعم احنا بنتكلم هنا في إطار 5 سنين، وبرضه على حسب معدلات كتابة وحذف البيانات اللي بتختلف حسب استخدام كل واحد.
لكن وجب التنبيه علشان لو هتستثمر في وحدة تخزين سريعة زي دي لازم دايما تعمل نسخة احتياطية لأي بيانات عليها. وبشكل عام أي بيانات مهمة لازم تعمل لها نسخ احتياطية وفقا لمبدأ ال3-2-1 اللي بينصح بالاحتفاظ ب3 نسخ في مكانين مختلفين في أي لحظة زمنية. ده اللي بيلق. واحد يسألني ويقول لي أمال إمتى أحتاج رامات أكتر من كده؟ هتحتاج أكتر من كده لو هتعمل تحرير لفيديوهات 4K أطول من ساعة، أو لو هتحرر فيديوهات بجودة أعلى زي ال 6K أو ال 8K، أو لو هتصور بكذا كاميرا بجودة عالية في نفس الوقت وعايز تعمل تحرير لتصوير من زوايا متعددة، أو إنك مثلا هتشتغل بشراهة على برنامج رسوميات زي أدوبي أفتر إفكتس. أو الأفتر إفكتس ده علشان يشتغل بسلاسة عايز له على الأقل 20 جيجا رامات بالإضافة ل4 جيجا رامات لكل نواة في المعالج. يعني في حالة المعالج ده مثلا هيعوز 4 في 16 ب64 زائد 20، يعني بالميت 84 جيجا رامات. والكلام هنا على شغل الرسوم المتحركة المتقدمة، مش انك تعمل لوجو بيلف حوالين نفسه وينقط جليتر. خلاصة الكلام ما تزودش راماتك فوق ال 64 جيجا بايت الا لما ال 64 يعجزوا معاك. لما تربط ما تربطش قوي، ما تزنقش قوي من ناحية اكتر من ناحية، سنة يمين وسنة شمال. وانا فكيت القلة. بعد كده نحطها في الكيس. بدل ما تقع ونزعل عليها الكرتونة دي هتسحم لي الدنيا هنا، اما اوسع على نفسي واحط الكرتونة بعيد هناك. يا سلام على البراح، يا سلام. لم احط الغطيان فين؟ الله، ده انا طلعت هحتاج الكرتونة عشان احط فيها غطيان الكيس. هات الكرتونة من بعيد، ويا سلام على التنظيم، يا سلام. لم 3 فلاتر، فلتر من فوق وفلتر من تحت
وفلتر من قدام. انا اخترت الكيس دي علشان قدراتها العالية على التهوية، زي ما انتوا شايفين مفتوحة على البحري من 4 جهات، ودي خاصية مطلوبة جدا مع المعالج ده اللي بيقدر يتسارع لحد ما توصل درجة حرارته ل 100 درجة مئوية. وجود الفلاتر برضو هيساعد بشكل كبير في التنظيف، وبالرغم من ان الموديل ده اسمه كومباكت الا انه شرح وبرح وبيتسع لأكتر من 7 مراوح و5 هاردات. وقبل ما تثبت اللوحة الأم ما تنساش تاخد بالك إنك تثبت تحتها قوائم بنفس عدد فتحات التثبيت. مهم جدا إنك تشيل أي قائم تثبيت زيادة لأنه ممكن يسبب ماس كهربائي بين المكونات اللي في ظهر اللوحة الأم. اللوحة دي مثلا فيها 9 فتحات، علشان كده فكيت البلانك ده وحطيت مكانه القائم التاسع. والأداة اللي كانوا حاطينها علشان أربط وفك قوائم اللوحة الأم بيها طلعت فيستك واتفرمت بعد أول لفة. شوفوا أهي. الخطوة اللي بعد كده إنك تثبت غلاف منافذ الإدخال والإخراج لو موجود I/O. في حالة اللوحة دي الغلاف مدمج فيها، علشان كده هتخطى الخطوة دي وثبت اللوحة على طول. وانت بتثبتها بقى تحازي الواجهة الخلفية مع الفتحة اللي في ظهر الكيس بشويش لحد لما تسمع تكة التشابك دي. وانت بقى بتجمع جهازك ما تستسهلش وتربط اي مسمار في اي مكان. لازم تراجع انواع المسامير اللي بتيجي مع اكسسوارات الكيس، لانهم ساعات يبانوا متطابقين لكنهم بيختلفوا اختلافات طفيفة. ده للباور سبلاي. ولو حاولت تجبر اي مسمار في غير مكانه يا اما مش هيربط كويس يا اما هيبوظ برمة القلاووز دي، وفي الحالتين هيتسبب في خلخلة مكوناتك. وبعد كده تشبك جميع المسامير من غير ما تربطها جامد، يا دوب تشبكها بس بحيث تتأكد ان اللوحة مش مايلة ناحية اي ركن اكتر من باقي الاركان. وبعد كده تربط المسامير بالتبادل من غير ما تقرص على واحد اكتر من الباقيين، وتفضل تربط وانت ماسك المفك بصوابعك مش ببطن كف ايدك، بصوابعك. وتربط لحد لما تحس ان المسمار ربط وبدأ يقاوم حركة صوابعك، فتديله تمن لفة بس ويبقى كده تمام قوي. مش جنط عربية تريلا هو علشان تعزم عليه بدراعك ورجلك. ما تخافش، اللوحة الأم مش هتجري منك. طبعا بالإضافة لنسق اللوحة الأم إذا كانت ATX ولا مايكرو ATX ولا ITX، أهم حاجة لازم تاخد بالك منها لما تيجي تختار أي كيس أو حاوية للكمبيوتر بتاعك إنها تتسع لوحدة إمداد الطاقة وكارت الرسوميات وميكانيكية التبريد اللي هتختارهم. ال3 مكونات دول وصلوا دلوقتي لأحجام مش دايما بتتوافق مع حجم أي كيس. بعد كده يجي دور مبرد المعالج. انا اخترت النوكتوا UH12A علشان هي تاني اقوى مبرد هوائي ينصح به الخبراء بعد ال NHD15.
اللي بتحتل المركز الأول من حيث قوة التبريد. واحد يسألني ويقول لي طب وما جبتش رقم واحد ليه؟ هل علشان فرق السعر؟ أرد عليه وأقول له لا، بالعكس، رقم 2 اللي جبتها دي أغلى من رقم واحد. ليه؟ لأن الدي 15 حجمها كبير لدرجة إنها لو اتركبت في الكيس البرحة دي الغطا الجانبي ده مش هيقفل، والكيس هتفضل مفتوحة، أو هضطر إن أشتري كيس بحجم أكبر تشغل مساحة أكبر على مكتبي بدون داعي. بالإضافة لأن المروحة الأمامية للدي 15 بتغطي الرامات زي التندة، وبالتالي بتقلل تهوية الرامات. أضف إلى ذلك إن مراوح الدي 15 صوتها أعلى، وكل العيوب دي هي تمن 14 نقطة تقييم أداء اللي هم الفرق بين ال 12A والدي 15. علشان كده اخترت ال 12A والحمد لله ما خيبتش ظني. المبرد ده مصمم علشان يركب على موديلات مختلفة من معالجات انتل و AMD. لهذا السبب بيجي معاه كمية الاكسسوارات الرهيبة دي كلها. أنا طبعا مش هستخدم غير الاكسسوارات الخاصة بموديل ال LGA 1700. وأول خطوة في التركيب هي تجميع قاعدة المبرد اللي بتركب في ظهر اللوحة الأم. الكتالوج بصراحة شارح نفسه وحاطين معاه كمان روابط لفيديوهات توضيحية. بعد كده بنركب القواعد المطاطية الخاصة بموديل المعالج اللي هي القواعد الزرقاء في حالة ال LGA 1700. بعد كده بنثبت الأقواس دي، ولازم تخلي بالك في الخطوة دي إن القوس ممكن يتثبت من 3 فتحات ممكنة على كل طرف، فلازم تنشن في الفتحة الخاصة بموديل المعالج بتاعك. بعد كده بتثبت الأقواس كويس جدا بالتبادل وما تقرصش في الربط. افتكر إنك بتربط قواعد مطاطية على وسائد بلاستيكية، فلو قرصت جامد في الربط هتفعص المطاط والبلاستيك دول. واحدة يمين، واحدة شمال، واحدة يمين، لفة شمال. وقبل ما نثبت برج التبريد لازم نحط عجينة التبريد علشان نسد بيها أي مسام بين المعالج وقاعدة عمود التبريد. اللي حضراتكم شايفينه قدامكم دلوقتي هي المحاولة الأولى اللي حطيت فيها عجينة التبريد كما ينصح الخبراء، كمية صغيرة بحجم حبة البسلة في وسط المعالج. لكني اكتشفت لاحقا ان البسلاية دي لا تكفي، وبعد 3 محاولات اتعلمت ان افضل طريقة هي انك تدي المعالج وش معجون متجانس تغطي بيه المعالج كله من غير ما تدلدق حوالين الاطراف. هي دي الطريقة اللي خلت درجة حرارة المعالج عندي لا تتخطى ال 86 درجة مئوية مهما اعمل فيه.
تاني درس اتعلمته وانا بركب المبرد ده هو انك تستخدم المفك اللي على شكل ألان كي اللي جاي مع المبرد. انا علشان متعود ان الادوات اللي بتيجي كاكسسوارات تركيب بتكون غالبا تعبانة، زي ما شفتم اداة ربط قوائم اللوحة الام، علشان كده اهملت المفك اللي كان جاي من نوكتوا، ونتيجة كده اني عانيت في تركيب برج التبريد زي ما انتوا شايفين. لأن المفك عالي الجودة اللي بشتغل بيه كان مايل بزاوية، فما كانش بيربط كويس. لكن لو استخدمت المنافلة دي هتملك تربط بشكل عمودي ومش هتعاني زي في الفيديو ده. نصيحة تانية اتعلمتها وانا بركب المبرد ده انك تثبت الاول الطرف الاقصر من قاعدة عمود التبريد قبل ما تربط الطرف الاطول، وطبعا كالعادة بعد ما تشبك الطرفين تربط سنة هنا وسنة هناك بالتبادل. وانا بركب المراوح على برج التبريد بقى لاحظت تجمع اتربة على الوسائد المطاطية اللي في اركان المراوح، علشان البهوات بتوع نوكتوا شاحنين المبرد في باكيتة ورق في ورق ومش ملفوف باي كيس يحميه من التراب. لكن معلش بسيطة، اي عبوة هوا مضغوط زي دي هتقضي الغرض وتشيل التراب ده. طبعا وانت بتركب المراوح لازم تاخد بالك من اتجاه سريان الهواء اللي بيكون غالبا في نفس اتجاه الوش الثابت للمروحة، وبرضه هتلاقي أسهم زي دي على المروحة توضح لك اتجاه الدوران واتجاه سريان الهواء. ولما تثبت المراوح في برج التبريد حاول توسطنها على قد ما تقدر. ولو عندك حتة OCD زي حالاتي ممكن تعد ريش عمود التبريد من فوق ومن تحت علشان تتأكد ان المروحة متوسطنة بالظبط بنفس عدد الريش، اللي هو في الحالة دي 18 ريشة عدتهم بتاع 8 مرات. نفس الكلام مع المروحة التانية، ننفخ التراب إن وجد ونتأكد من اتجاه سريان الهواء من الأسهم دي، وبعدين نوسطنها على عمود التبريد. والتاتش الأخير تعد الريش علشان ما يجيلكش كوابيس بالليل إن في مروحة مايلة سيكة. المروحتين دول بيجي معاهم وصلات لتقليل الصوت Low Noise Adapter. الجدير بالذكر هنا إنك لو هتركب الوصلات دي لازم تركبها قبل المشترك مش بعده، وأنا هنا مش محتاج الوصلات دي لأن اللوحة الأم دي زي معظم اللوحات الحديثة فيها خاصية التحكم في سرعة المراوح في البايوس. وحتى لو لوحتك الأم ما فيهاش الخاصية دي ما انصحكش تركب وصلة تقليل الصوت دي، لأن الوصلة دي عبارة عن مخفض للجهد الكهربي اللي بيقلل صوت المروحة عن طريق تقليل سرعتها، وبالتالي كتم الصوت ده بيكون على حساب زيادة حرارة المعالج، والحرارة لو زادت هتضايقك 100 مرة أكتر من صوت أي مروحة.
ودلوقتي جه وقت تركيب وحدة إمداد الطاقة اللي كنت موصل بيها نفسي طول الوقت لحد دلوقتي. واحد يقول لي أمال هتعمل إيه في طرف سوار تفريغ الشحنات الإلكتروستاتيكية؟ أرد عليه وأقول له السوار ده مجرد زيادة في الاحتياط، وعادي جدا أستغني عنه خالص واستعيد عنه بلمس الجسم المعدني للكيس كل شوية زي ما هعمل في بقية الفيديو. وآدي السوار أهو. كان زمان اللي هو من 5 6 سنين كان الخبراء بينصحوا باستخدام وحدات إمداد طاقة بتقييم ذهبي 80 بلس، لكن دلوقتي معيار الجودة ده بقى أقل من إنه يميز الفرق بين كفاءة وحدات إمداد الطاقة. ومن هنا اتولدت الحاجة لمعايير جودة جديدة، أشهرهم تقييمات شركة سايبنتكس اللي بتقيم وحدات إمداد الطاقة من حيث كفاءة إمداد الطاقة ومن حيث مستوى الضوضاء وفقا للمستويات اللي قدامكم على الشاشة. طبعا كل ما كان التقييم أعلى كل ما كان أحسن، وكل ما كان برضو الباور سبلاي أغلى. الموديل اللي معايا مثلا تقييمه جولد A- على المقاييس دي، واي حاجة فوق الجولد هتسد معاك. اما بالنسبة لمستوى الضوضاء فانت وميزانيتك بقى. وبرضو لما تجيب الباور سبلاي قدرته اعلى من احتياجات مكوناتك ب20-30%، يبقى انت كده هتضمن انه مش هيشتغل بكفاءته القصوى، وبالتالي هيولد مستويات ضوضاء وحرارة اقل. لكن طبعا ما تسوقش فيها وتجيب واحد 1200 واط وتشغله على 300 واط بس، كده تأثر عمر الباور سبلاي بالظبط زي لما تشغله على أعلى من قدرته. بالإضافة لتقييمات سايبنتكس، طبعا الباور سبلاي ده بريحته دي يستحق عن جدارة تقييم سايبنتين مع مرتبة القرف. وأثناء تسكين الباور سبلاي اكتشفت إني محتاج أحرك قفص الهاردات علشان أوسع له مكان. ميزة الباور سبلاي الموديولار إنه بيخليك توصل بس الكابلات اللي أنت محتاجها، ودي مش مجرد ميزة تجميلية. كل ما كانت الكابلات أقل كل ما قلت المعوقات في طريق سريان الهواء، وبالتالي تحسن التبريد وبرضه تقلل إمكانية تجمع الأتربة. في التجميعة دي مثلا مش هحتاج غير الأربع كابلات دول، 2 للمعالج اللي مكتوب عليهم CPU دول، وواحد للوحة الأم، وواحد لكارت الشاشة اللي مكتوب عليه PCIe ده. ودلوقتي نيجي لأرخم خطوة في تجميع الكمبيوتر، ألا وهي تنظيم وترتيب وتشذيب الكابلات. الموضوع ده خد مني أكتر من 2.5 ساعة علشان أوصل لأقصر مسار مستقيم لكل كابل، بحيث أحافظ على أكبر مساحة مفتوحة أمام سريان الهواء.
وأثناء تنظيم الكابلات اكتشفت إن قفص الهاردات ضاغط على توصيلات الكابلات في الباور سبلاي بشكل قد يسبب إتلافها. ونظرا إني مش محتاج مكان الهاردات ده دلوقتي خالص، فقررت أشيله علشان أخلي الكابلات مرحرحة. وعلشان أعرف أوصل للقفص ده أصلا علشان أشيله، كان لازم أفك المروحة دي الأول. وبقليل من التسليك وكثير من الصبر طلعت القفص. ودلوقتي بوصل الكابلات في اللوحة الأم، ودي الورقة اللي قدامي اللي ببص عليها كل شوية. طبعا الملاحظات دي جمعتها أثناء بحثي عن اللوحة الأم قبل ما اشتري أي قطعة، علشان أعرف مدى توافق كل مكون. اوعى تتخض، الموضوع بسيط خالص. أول حاجة توصل كابل الطاقة الأساسي للوحة الأم اللي هو ال ATX Power 1 ده. بعد كده توصل كابلين اليو اس بي اللي جنبه جي يو اس بي 3 وجي يو اس بي 4. وتخلي بالك من كابل اليو اس بي تايب سي، لان بيبقى فيه نتوء بلاستيكي صغير خالص دوخني على ما شفته. النتوء ده بيخليه يدخل بوضعية معينة مش بأي وضعية، كما هو الحال في مخرج اليو اس بي تايب سي نفسه. طبعا الملاحظات دي خاصة بموديل اللوحة الأم دي بس. لازم تراجع بقى أماكن الوصلات المتعلمة بالألوان دي في كتيب تعليمات اللوحة الأم بتاعتك قبل ما تشتريها، لأن مثلا الوصلات المتعلمة باللون الأخضر دي بتوضح أوضاع التشغيل الطبيعي للوحة الأم، ولو الأوضاع دي اتغيرت الجهاز مش هيقوم ولو وقفت على دماغك. والوصلات المتعلمة باللون الأحمر دي وصلات غير متاحة لو هتركب مفتاح M2 في الموضع 3، أو لو ناوي تجيب هاردين وتشغلهم في وضع الريد. كل دي معلومات ما كنتش هعرفها من غير مراجعة كتيب التعليمات. لذلك من المهم جدا انك تدرس مخطط اللوحة الأم بتاعتك قبل ما تشتري أي حاجة، علشان ما تتصدمش أثناء التجميع بعد كده وتكتشف تعارضات تمنع تركيب واستخدام المكونات اللي اشتريتها بالشيء الفلاني. بعد كده بقى نيجي لنجم الفيديو وأغلى قطعة في الليلة دي كلها، كارت الرسوميات. وانا هنا اخترت انفيديا علشان استخدم انوية الكودا في معالجة الفيديوهات. وحتى تاريخ تصوير هذا الفيديو ادوبي بريمير برو للأسف لسه ما بيدعمش خاصية توظيف كروت AMD زي ما بيدعم انفيديا. علشان كده اضطريت آسفا إن اشتري منتج الفريق الأخضر. لكن لو انت بتجمع جهاز لألعاب أو لأي غرض تاني، أنصحك بشدة تشتري كروت AMD اللي هتديك إمكانيات أكتر بسعر أقل. ده كارت الاقتناء الكوليكتورز كارد، وده حامل موبايل واضح الصرف من أسوس، وده كتيب التعليمات والضمان.
الكارت ده يا للعجب بيتصنف انه اقتصادي علشان قال ايه انفيديا مسعراه ب $600 بس. يا بلاش، الله يرحم ايام الجي تي اكس 1660 اللي ما زال على فكرة على قائمة اكتر 10 كروت مستخدمة وفقا لاحصائيات ستيم. ايه الفخامة دي؟ الاقتصادي قال. الكارت فيه مفتاح للتبديل بين وضع التربو والوضع الصامت، كده تسليك وكده توليع. اقتصادي يعني مش اي كلام. هيا بنا نخرج هذا التنين من شرنقته البلاستيكية. الكارت ده 12 جيجا تقريبا بنفس امكانيات ال RTX 3080 لكنه بنص سعر ال 3080 وحجمه اصغر لانه بيشتغل بكفاءة كهربية اعلى فبيولد حرارة اقل. فرق الاجيال بقى، وعلشان كده عليه مروحتين بس. وطبعا بيدعم حزمة برمجيات ال RTX 40 اللي معظمها عبارة عن تطبيقات للذكاء الاصطناعي. طبعا انا هحتفظ بكل فسفوسة من مواد التغليف علشان لو احتاج ترجعه ولا حاجة، زي ما حصل ورجعت الباور سبلاي والرامات دول بعد كده وجبت غيرهم. كده خلاص ما فاضلش اي بلاستيكات. الكارت ده سميك جدا ففضيت له مبدئيا مكانين في جدار الكيس. اول حاجة نوصل كابل الباور العلوي لان الكروت الجديدة دي بتشرب كهرباء من فوق وتحت. قلبي مش مطوعني اتفشه في السريع، خلونا كده نشيل كابل المروحة ده علشان اوسع له. لا ده المكانين شكلهم مش هيكفوا لما افضي له مكان كمان. بس كده لو ركبته مش هعرف اوصل كابل المروحة في الحتة الضيقة دي لما اركب كابل المروحة تاني. لا مؤاخذة يا جماعة على التردد، دي أول مرة أجمع جهاز في حياتي وانتوا مش غرب يعني. بس هانت اهي، فاضل على الحلو تكة. كده ماليش حجة بقى. يلا، 1 2 3. هوب. ايه أخيرا ركب واستقر. نمسمره بقى ونسد الفراغات اللي حواليه دي. هتلاقوا تحت في وصف الفيديو رابط لتفاصيل كل جزء في الجهاز ده وسعره لحظة لما اشتريته من على موقع بي سي بارت بيكر. وادي اخر افيز كابلات. وبكده تكون انتهت عملية التجميع
وحانت لحظة الاختبار علشان نشوف نتيجة الملحمة دي هتطلع قماش في الآخر ولا هتطلع دخان وراحت فلوسك يا صابر. في هذه اللحظات العصيبة ما تخليش الترقب ينسيك تشغل مفتاح الباور سبلاي وتوصل كابل الشاشة بكارت الشاشة مش باللوحة الأم، وتتأكد إن شاشتك مظبوطة على نفس وضع الإدخال اللي واصل لجهازك. بسم الله الرحمن الرحيم، استرها معانا يا رب. أنا اشتريت كل حاجة ما عدا طفاية الحريق. وأول ما تشغل الجهاز لازم تخلي عينك على أنوار اللوحة الأم التشخيصية علشان هتوجهك لمصدر أي مشكلة قد تعوق تشغيل الجهاز. الحمد لله نور. ندخل بقى على نظام الإدخال والإخراج الأساسي المعروف اختصارا بالبايوس عن طريق التكتكة المستمرة على مفتاح ديليت، أو شوف كتيب تعليمات اللوحة بتاعتك إذا كان محتاج الضغط على مفتاح تاني. أول مرة بتشغل فيها الجهاز بعد ما بتغير المعالج أو الرامات طبيعي جدا إن الجهاز يقيد ويطفي كذا مرة علشان يعمل اختبارات الذاكرة فيما يعرف بالباور اون سيلف تيست AKA بوست. يا فرج الله، الشاشة جابت كتوبة. واخيرا دخلنا على البايوس. انا كنت متأكد مع اني كنت شاكك. ودي كانت نهاية هذه الملحمة التقنية اللي جمعت فيها لأول مرة في حياتي جهاز كمبيوتر من الألف للياء. أتمنى يكون الفيديو عجبكم وجاوب على أسئلتكم، ولو وصلت لحد هنا ولسه ملقتش إجابة سؤالك اكتب لي في التعليقات. الفيديو ده إن كتب له النجاح هكمل السلسلة دي، واللي هيكون الفيديو الجاي فيها عن إيه اللي تعمله بالظبط بعد التجميع، وإزاي تختبر كل مكونات جهازك علشان تتأكد إن مفيش أي قطع محتاجة ترجع أو تتبدل في خلال فترة السماح زي ما حصل معايا في نفس هذا الجهاز. وحتى نلتقي في فيديوهات قادمة، لكم مني 1024 شكر وتحية، والسلام عليكم.